حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. ما كنت أعرف الكثير، يعني أنا أتذوق السياحة كسائح، فمسكت الملف. خلاص انتهى الموضوع، أعطانا الهدف اللي هو يطمح له وطلع. أنا تفاجأت. تخيلوا معي بلد يمتاز بالسواحل البحرية والصحاري الرملية والجبال الخضراء والقمم الثلجية، ومع ذلك ما أتيحت التأشيرة السياحية لزيارته إلا في نهاية عام 2019. تاريخ عريق يمتد لآلاف السنين، وثقافات ثرية ومتنوعة بحسب مناطق المملكة، ومجتمع مضياف تاريخه يزدحم بشواهد الكرم والجود والضيافة. كيف ما يكون عندنا سياحة؟ السياحة قطاع مكاسبه هائلة من نواحي ثقافية واقتصادية، وفي خلق الوظائف المناطقية اللي ما تتطلب الهجرة إلى المدن الرئيسية. القطاع عاش حراك متسارع الفترة القريبة الماضية، لذلك كان عندي اهتمام وفضول أعرف سر هذا الحراك، وعندي فضول أعرف حكاية الاستراتيجية السياحية وكواليس قرار التأشيرة السياحية. قال لي المملكة العربية السعودية ثرية بالموارد الطبيعية وبالتاريخ والثقافة والفن، ومجتمع رائع. ليه ما عندنا سياحة؟ فأنا أبغى أكلفك في هذا الملف، وأبغاك ترجع لي بخطة خلال 3 شهور. Now, I'm not going to act as a consultant and give you a big report, but as someone who's spent my entire life coming to the kingdom and in tourism, there's 2 things that have to be corrected, because not only are they wrong, they're boring. And that's the old stereotype that the Kingdom of Saudi Arabia is only deserts and camels. You can't let journalists who have never been to the kingdom perpetuate those stereotypes. I know how beautiful this kingdom is. I know how beautiful the Red Sea is, and the 5 UNESCO sites, and the roses of Taif, and to Snow and Tabuk. I know. You have to let people in. The other thing, Your Royal Highness, my great friends have been Saudis. Generous, warm-hearted, loving people. ما كنت أعرف الكثير، يعني أنا أتذوق السياحة كسائح. فمسكت الملف ودرسنا السياحة كصناعة والإمكانات اللي موجودة في المملكة العربية السعودية، فانبهرت أنا من الإمكانات اللي موجودة. اليوم الرياض درجة الحرارة فيها مثلا 45، تلاقي السودة درجة الحرارة فيها 17. فعندك جبال وأجواء صيفية في المصايف ما تتوفر عند دول كثيرة في المنطقة. البحر الأحمر والخليج العربي من أجمل الشواطئ اللي موجودة في العالم. الثقافة والتاريخ. فيوم تعمقت في الملف ودرسته، شفت رؤية سمو الله يحفظه أنه هذا الملف من أهم الملفات اللي موجودة في العالم لتنويع الاقتصاد والخلق الوظائف. كان دائما يقول أغلب الناس تشتغل في السياحة بشكل مباشر أو غير مباشر. اللي يشتغل بالنقل السياحة، اللي يشتغل بالمقهى يخدم السائح ويخدم المواطن، اللي يشتغل بالفندق هذا مباشر يخدم السائح، أو بالشقق المفروشة، أو بالمطاعم إلى آخره، أو بالأسواق التجارية. وبناء عليه الملف هذا مهم جدا، من أهم الملفات اللي تخلق وظائف في العالم. لو أخذت منظومة السياحة في العالم، في الاقتصادات اللي فيها السياحة 10% من الوظائف لها علاقة بالسياحة. إذا حكينا عن موضوع التنوع الاقتصادي، فهذه ثغرة واضحة جدا في الاقتصاد السعودي. فيه بوتنشل عالي وما في شيء مقابله. وإذا تكلمت على يعني ما يتبع منظومة السياحة من قطاع النقل، من قطاع الخدمات، من قطاع الأكل والفود
بيفرج وغيره. فهي منظومة متشعبة مباشرة وغير مباشرة في التنوع الاقتصادي. فهو طويل العمر دائما يقول عندنا في المملكة تنوع جغرافي، تنوع ثقافي، عندنا شعب يعني عنده رغبة كبيرة جدا في هذا المجال، والعالم يحتاج إلى شيء جديد، شيء جديد يعني ما قد فكر فيه أو شافه قبل كذا. فالدفع الرئيسي هو للتنوع الاقتصادي والحقيقة للوظائف، لأنها فعلا موظف قوي جدا في دول العالم. 10% من الوظائف لها علاقة بالسياحة. وقتها أنا كنت بادي أشتغل على استراتيجية السياحة، فكنا لسه في البدايات. وفي البدايات إحنا عملنا وش الخطة لعمل استراتيجية سياحة، لأن استراتيجية سياحة وطنية، وأول مرة يعني يصير في سياحة دولية عندنا وخارجية للسعودية. فأتذكر كانت من الاجتماعات الأولى مع سموه، وأتذكر يعني عملنا أرقام مبدئية وتكلمنا على مستهدف 75 مليون زيارة في 2030. وإحنا ترى يعني درسناها وعملنا تحليل وقلنا 75 مليون توصلنا من أفضل 5 دول عالمياً في السياحة إذا قدرنا نوصل لهذا المستهدف. وعملنا شرايح يعني فيها تفاصيل. لحظة، مداخلة سريعة قبل ما تكمل الأميرة هيفا حكايتها. خلوني أوضح لكم الفرق بين عدد الزيارات وعدد السياح. لما نقول سائح فإحنا نقصد ديفيد اللي جاء من لندن وزار الرياض والعلا، هذا يعتبر سائح واحد. ولكن لما نقول زيارة فإحنا نقصد كل مدينة نام فيها ديفيد تعتبر زيارة. يعني لما زار الرياض ثم العلا هو محسوب زيارتين. فهدف 75 مليون هو في عدد الزيارات وليس عدد السياح، ويعتبر هدف طموح لأنك تقريباً بتضاعف الرقم الموجود في 2019 واللي يقدر ب40 مليون زيارة في السعودية من الداخل والخارج. نرجع نكمل مع الأميرة هيفا قصتها لما درسوا هذا المستهدف وقدموه الأمير محمد. فتونا بسم الله بنبدأ، وأقول لسموه إن الهدف اللي إحنا مستهدفين 2030 على عدد الزيارات 75 مليون. وتوني بشرح ليش وكيف جبنا هذا الرقم ومن وين. لف قال 100 مليون. قلت لا طال عمرك 75 مليون، وأشر على على الشاشة أبغى أكد ال 75 مليون، لأنه ال 75 مليون يعني مرة كانت مدروسة. يعني أنا قاعدة أفكر بس بكيف إحنا حللنا هذا الرقم والتفاصيل والدراسات اللي دخلت، وإنه بدينا نكلم منظمة السياحة العالمية وحتى نحسب أرقام السياحة الزيارات لغرض الحج والعمرة وكلها داخلة فيها. المهم وضحك سموه وطلع من الاجتماع، خلاص انتهى الموضوع. عطانا الهدف اللي هو يطمح له وطلع. أنا تفاجأت. ومن خلال الزمن عرفت شيء واحد، إن سمو سيدي يعرفنا أكثر مننا، يعرف طاقات كل واحد. فإحنا دائما نعطي الأرقام اللي نتخيل أو نتوقع أنه هذه الماكسيمم والطاقة اللي نسويها. هو يعرف أننا نقدر نسوي أكثر بكثير، وأنه عندنا طاقات كبيرة، وأنه بيمكننا بأشياء كثيرة، ولذلك يرفع السقف. ودائما الحمد لله نحقق الطموحات. كل الكلام اللي فات والجهد والعمل ما له قيمة إذا ما عندك تأشيرة سياحية. كيف العالم يقدر يزورك بدون تأشيرة؟ ولذلك تم إطلاق التأشيرة السياحية في سبتمبر 2019، وتحولنا من أصعب دولة إلى واحدة من أسهل وأسرع دول العالم في إجراءات زيارتها. يا ترى وش كواليس قرار التأشيرة؟ لأنه بالتأكيد ما كان قرار سهل. كلفنا بالتأشيرة السياحية، عملنا دراسة للتأشيرة السياحية، ووجهنا سمو والله يحفظه أنه نركز على أهم الدول في العالم. عطانا دايركشن، التوجه، وهذا اللي دائما يساعدنا فيه. يعني ما قال دول العالم كلها، قال أهم الدول السياحية في العالم اللي تصدر سياح. فدرسنا خلال ال5 سنوات اللي مضت من أكثر دول طلع من عندها سياح وراحوا لدول مختلفة. فلقينا حددنا 49 دولة تشكل
80% من الإنفاق السياحي في العالم. قلنا خلاص نبي هالدول هذه، وعرضناها على اللجنة. وأتذكر كنا في رمضان في مكة، وكانوا أعضاء موجودين، وكان الجلسة برئاسة سمو سيدي، وطلبنا أنه الدول هذه 49 يدخلون على السيستم ويعبي النموذج وياخذ تأشيرة بشكل مباشر 5 إلى 7 دقائق، ورسومها 300 ريال، 100 تأمين و200 رسوم. وطلبنا اقترحنا أنه تكون إلى سنة متعددة الزيارات. لما تجي مرة واحدة أطول مدة تجلسها 3 شهور. فوافق الله يطول عمره. كل اللي تحقق في قطاع السياحة الفترة الماضية من وظائف واستثمارات واحتكاك ثقافي هو نتيجة فتح الباب فقط، قبل ما نسوي أي شيء نوعي. من 40 مليون زيارة إلى 65 مليون زيارة، أكثر من 200 ألف وظيفة استحدثت في القطاع. السعودية حققت المركز الأول على دول ال20 في تعافي قطاع السياحة ما بعد الجائحة. كل هالمكاسب وإحنا لسه ما فتحنا مشاريعنا السياحية اللي بننافس فيها العالم، مثل البحر الأحمر والقدية ونيوم وأمالة والدرعية والسودة وغيرها من المشاريع اللي متوقع يبدأ اكتمالها بشكل تدريجي من هذا العام 2023. وقتها بتكون المكاسب مضاعفة بإذن الله. نتكلم عن قطاع السياحة. قطاع السياحة بتخلق تقريبا 3 مليون وظيفة من هنا إلى 2030. مليون وظيفة منها بيكون وظائف للسعوديين، و2 مليون بتكون وظائف لجانب بأسباب مختلفة، منها أنه ما عندنا التالنت في هالقطاع. لكن متى وجدنا 3 مليون وظيفة، مليون وظيفة للسعوديين، 2 مليون وظيفة غير سعوديين، هذه 2 مليون وظيفة موجودة نقدر لاحقا نسعودها على المستقبل كما شاء.